سلام، ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير وبصحه وبعافيه. كما شفتوا في اول الفيديو، اليوم نديرو اون تارت ولا ان كيك سالي كما اللي ما في نديروه في زانيفرسير تاعنا، مي في عود نديروه حلو نديروه سالي. واش لازم لنا؟ مقادير انا نجيبهم لكم لهنايا تشوفوهم خير. ايوا معايا المقادير. لازم لنا 6 حبات بيض، كاس حليب وكاس زيت ابوبري واحد 120 غرام. لازم لنا 10 غرامات نتاع خميره كيميائيه، اعشاب مشكله مغرفه كبيره تاع العشاء، ملح، فلفل كحل، وبين 8 مغارف عشاء و10 مغارف نتاع فارينه. يلا نبداو على بركه الله. بسم الله. نخبطوا هذوك لي زو تاعنا 6 قلنا. بسم الله. ونخلوهم يتخبطوا بيان بيان بيان. ميم الا درتوه بهذاك لو باتور الكتريك تاع اليد، اقعدوا معاه شويه باسكو نعرفوا حنايا السكر يعاون البيض باش يطلع، ومام الكيك تاعنا باش يطلع هذا ما فيهش السكر. دونك نقدروا حنايا اذا حبينا نقدروا نديروا هكذا قرصه تاع كيما في البسكويت سكري، نديروا قرصه ملح حتى نديروا قرصه سكر. انا ما درتش اليوم بصح تقدروا ديروا. دونك قلنا 6. نشعل الغوبو ديالي، نخلي قلت لكم لي زو حتى يدوبل دو فوليوم ونعاود نرجع لكم. كيما شفتوا ضعفت دو فوليوم. دوكا نزيد لها الكاس تاع الزيت، الكاس تاع الحليب، الاعشاب المشكله، لا لوفور والملح والفلفل الكحل. فوالا راني نقصت دوكا ديك الغوبو، ودوكا نزيد الفارينه بالمغرف. بعد ما زدت لها 12 مغرفه نتاع فارينه، درت لها 12 باسكو سورمون لي زو تاوعي كبار، دونك رفدوا ان بو بلوس. المهم هاوليك القوام كيفاش يكون كيما البسكوي سكري اكزاكتومون باغي كيف. دوكا ناخذ القالب اللي حبيت ندير فيه هنايا. نتوما كيما تحبوا، كاري ولا رون ولا بلو غران بلو بتي، يعني فريمون كيما حبيتو. انا دهنتو هنايا بشويه زيت، نزيد ندير له بابيي. حبيت نوري لكم كيفاش ديروا بابيي رون هكا مدور. درتو الورقه تاعكم نتاع ورق الزبده، طوها على 2، زدتوها على 4. تحصلوا على ان كوان هكا مفتوح كامل، ان كوان مفتوح نص، اي ان كوان ماشي كاع مفتوح. هاد الجهه هذه مش كاع مفتوحه، الجهه اللي ماشي مفتوحه هذيك القند هذاك اوبس هذا ما تشوفونيش بصفه. فوالا تشوفوني هنايا. زيدوا ديروه هكذا شغل مثلث. فوالا زيدوا اونكور اون اوتر فوا باش يجيكم مثلث رقيق هكذا، شغل كيما هذوك الطيارات اللي كنا نديروهم زمان هكذا كابوبخي. دونك نقلبوا القالب ديالنا، نديروه من النص حتى وين يخلص القالب، وين يخلص تما نقطعو. نعاود نزيد هذيك، نزيد هذيك ما تحبطش. دونك انايا القالب تاعي هنايا نحكم نقطعو. وعندي ورقه مدوره بيان، دونك نديرها هكذا وهذيك تجيني تري بيان قد القالب ديالي. فوالا ان شاء الله هاد لي بتيت استوس هادو تستفادوا منهم. جو برون هذاك الكيك تاعي. بسم الله. بيان سور الفوق تاعي شعلته على 175 درجه ولا 180 كيما نقول لكم كل يوم. انايا شعلته من الفوق ومن تحت. نتوما الا عندكم يشعل ومن الفوق ومن تحت
كيما دابيتود شعلوه من التحت. تشوفوا الطراف بداو يحمروا، طفوا من التحت وشعلوا له من الفوق حتى كي ينشف. دونك نحطو انايا في الفوق ونرجع لكم ان شاء الله بعد ما يطيب. هاوليك لو بسكوي تاعنا خلاص راهو طاب، هاو مدي بيل كولور. جو في ديمولي، خليته برد كومبليتومون. فوالا بسم الله. فوالا تري بيان. كيما قلت لكم كوم ما فيهش السكر دونك ما يطلعش بزاف. دوكا واش ندير له؟ نقسمو على زوج. دونك جو في بروندر لو كوتو بالعقل لازم ان كوتو يكون طويل، سينو فوز يوتيليزي هذيك العفسه تاع الخيط. ديروا غير بلو كوتو شويه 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 شويه، ديروا ان فيل هكذا خيط، كروازيو هذاك الخيط هذاك كروازيوه وتجبدوه لي دو بو يتقسم لكم. سينو موس طويل، انا دوك نجيب هذاك الموس تاع الخبز منشار وبالعقل حتى نفتحها على زوج باش نديروها فوغي من الداخل. دوكا كي قسمتها واش ندير؟ جو في لامبيبي كيما لو بسكوي اون لامبيب. هذا تانيك اون فا لامبيبي بصح باش نشمخوه هكذاك، نشمخوه اسيزونمون. نديرو اون فينيغريت كيما اللي ديروها في الشلاضه، لا ميم شوز. ملح، فلفل الكحل، زيت، خل، ولا ديروا القارص، ولا ديروا بلزاميك، ولا ديروا لا موتارد، فريمون كيما لاسيزونمون اللي ديروها في الشلاضه. هايليك هنايا الي بريباري. نبدا جو في لامبيبي مي يفو بيان لامبيبي. شفتوا لي بسكوي كيجيو هكذاك مشمخين بيان، هذا تانيك يحب يكون بيان لامبيبي. دوكا ندوزو لا ديكوراسيون. دونك عندنا دو بار، عندنا لا بار التحتانيه ولا بار الفوقانيه. لا بار الفوقانيه دوكا نخلوها دو كوتي بور لانستون. اون فا ديكوري لا بار التحتانيه ولا اون فا فوري سي فو فولي لو بسكوي تاعنا. باش نبداو هنايا عندي. الوغ قبل ما نبداو هادي تولي فريمون ليكم، ديروا واش تحبوا، مايونيز، فروماج، سالاد، طوماط، طون، فريمون سو كو فو فولي. هادي ترجع ليكم، نقول لكم انا واش ندير وانتوما دبروا لسانكم. دونك جو في كومونسي بار لا مايونيز. بوركوا با ندير ان بو دو مايونيز. الوغ هذا البسكوي هذا حيكون فريمون très savoureux et complet. تقدروا تتعشاو غير به ولا تفطروا غير به تشبعوا. je vais faire un peu de fromage. je vais mettre un peu de fromage. الفرomage هذا اللي عندي فيه un peu d'herbe, ail et herbe. donc نديرو هكذا ail et herbe من فوق un tout petit peu. واش نزيد un peu de thon. قبل ما ندير لو طون ندير لا سالاد. هذيك لا سالاد فيرت. على لا سالاد فيرت الا درتوها قطعوها رقيقه. شوفوا انا كيفاش قطعتها، فريمون لازم تكون رقيقه. جاب ربي نجيب لكم هنايا خير. دونك ندير ان بو سالاد هكذا. نزيد لها شويه تاع لا طوماط، نزيد ان بو ماشي بزاف هادي. يلا سويون غورمون. نزيد لها شويه تاع طوماطيش، صدقوني والله تجي بنينه وشابه. عمروها بلا طوماط، اللي يحب لا طوماط يعمرها كيما انايا. وكما قلت الشبح هذا يرجع ليكم شبحوا باش حبيتو.
كل واحد ولي تاوعو. واش نزيدو شويه تاع مايس. يلا ان بو د مايس هكا من الفوق. ما ننساوش الطراف مساكن توجور نحقروهم. هيا نعمروهم بيان تري بيان. لو طون يلا هكذا شويه تاع طون. انا ما عندي حاجه بزاف لو طون منتش بزاف. واش نزيدو هنايا زوابه فروماج غابي. راهي تشهي. سامحوني شهيتكم في الجنه ان شاء الله. هي فريمون بيان. خلاص كملنا لا بارتي التحتانيه. دونك نجيب نوريها لكم الا ما كنتش تشوفوها بيان. نزيد نوريها لكم دو بلو بري باش نديرو لوطخ بارتي الفوقانيه. قبل ما نحط لها لا بارتي الفوقانيه ديالها نزيد لها شويه زرارع هكذا. زرارع مشكله جوست بور لو كوتي هكا كروكون. يلا بسم الله. فوالا انايا بور ما بار درت لا بارتي تاع الكيك التحتانيه هذه درتها من الفوق باسكو هي اللي اون جينيرال تجي بلو بلات. دونك هنايا نعبزو شويه هكذا مليح بيان بيان بيان. ونديرو لا ميم شوز مي من الفوق هنايا نشبحوها شويه خير. الوجه شويه زياده نديرو لو بيستون. مي توجور نبدا افيك ان بو دو فروماج. ما نديرش لا مايونيز من الفوق. دونك ندير هكذا دو فروماج. ريحه لاي مع لي زيرب واو سي جوست سوبر. Je vais être un peu gourmande. على لو فروماج. نتوما ديروا واش تحبوا. اون جينيرال واش يكون في الدار بداو تجبدوا واش يكون في الدار وشبحوها هكذاك. بون بعد تيك نعاودو نزيدو نديرو تو بصح خليه حتى نكملو من الفوق. هذا خلوه تو تاع لوغ. عندي هنايا شويه تاع الثوم معليش نزيد نكملها باش ما تقعد لي بك هكذاك. فوالا ونبدا توجور ندير اون باز باش الحوايج كامل اللي نديرهم الفوق يلصقوا. ونبدا توجور افيك لا سالاد. نحط لا سالاد هاي هنايا نبدا بها. دوكا هنا لا سالاد يفو فريمون نديروها مليح. كوكو ميم لا بارتي التحتانيه درناها بيان مي هادي نديروها خير. هيا هكذا درنا لا سالاد درناها بيان. نعبزوها هكذا بيدينا. واش نديرو دوكا نديرو لا طوماط. انايا عندي طوماط سوريز. باردون قبل ما ندير لا طوماط تعرفوا واش نديرو. عندي اللوبيا ماشطو غليتها شويه نديرها هكذا. كاين اللي كبيره كاين اللي صغيره. هي ماش تبان بزاف مع الخضر مي كي نبداو نديرو لي كولور تبان. فوالا تري بيان. نحو هادي ونديرو هادي سوبر. دوكا نزيد ندير لا طوماط. قلت لكم انايا هنايا عندي هاد لا طوماط كرز. نتوما ديروا لا طوماط اللي تحبوا سوا نورمال سوا قطعوها ان بوتي دي. دير هادي هكذا طوماطيش
الوان هما يلصقوا باسكو راه فيهم هذاك الفرomاج اللي درناه، دونك يلصقوا بيان. واش عندي هنايا؟ عندي فلفل تانيك الوان، ندير هكذا. j'espère que vous me voyez. الاصفر والاحمر، ندير هنايا هكذا. فوالا. عندي هنايا شويه تاع البصل، قطعتو هكا دي غونديل، نحطو. حبيت انايا هنايا حبيت برك ندير الالوان، الحاجه اللي لقيتها ملونه درتها. انايا في لا ديكوراسيون جو سوي با واو، دونك ان شاء الله نتوما تشبحوها خير. نديروا لها المايس هكذا من الفوق. نديروا لها تانيك شويه زيتون، زيتون كحل، زيتون خضر. فوالا. واش نزيدوا لها؟ نزيدوا لها عندي انايا زيتون، باردون ماشي زيتون، عندي البيض نتاع السمان، لي زو د كاي، دونك نزيد لها شويه لي زو د كاي هكذا اونتر لي طوماط باغ اكزومبل. فوالا. واش تانيك؟ عندي لا موتزاريلا، فروماج موتزاريلا هكذا مدور، تانيك نزيد له. هاوليك هذاك الفروماج موتزاريلا. ندير واحد نو هنايا في الوسط، ندير شويه زروديه هكا مدوره. وي بصح ندير لها شويه مايونيز هكا شويه برك، باش كي ندير هاد الموتزاريلا هادي تحبس تري بيان. ندير ان بو بارتو هكا د لا موتزاريلا en boule. واش عندي كانيت؟ عندي هذا الفلفل، نو خلاص درت الفلفل هذاك الطويل بركات. واش نزيد؟ نزيد شويه موتزاريلا، نزيد ان بو د موتزاريلا. حبيت الموتزاريلا جاتني بيضه. اوكي. عندي هذا الفرomاج حنا يتباع عندنا هكذا شغل ضفيره، دونك نديرو هكا توت اوتور هكذا هنايا، ان شاء الله يقعد. لا با انتيري يبوجي، ندوك نشدوه بيان بالفرomاج هذاك اللي من تحت، سينو نزيدو له. فوالا توت اوتور. تري بيان. دوك واش نزيدو له؟ انايا درت شويه فرomاج بلون في اون بوش ادوي، ودوك نخرج هكا وريدات. نجي ندير وحده هنايا، بس نحي هاد البيضه، ندير هنا وحده مع حبه تاع مايس، وندير توت اوتور. ندير له ان اوتر فرomاج درتو دو كولور. Je sais pas si ça va être joli. Ouais, pourquoi pas. Ouais, j'ai bien. هنايا زيد واحد هنا. زيد واحده هنايا. فوالا. واش نزيد؟ دوكاتيك هنايا هادي
كامله اللي راهي تبان ماشي شابه شويه، نعمرها بالفرomاج، نديرها كامل تو الفرomاج، ونعمرها بهذوك الزرارع اللي قلت لكم عليها، عليهم كيما نديروا هذاك الشوكولا فيرميسيل ولا اللوز، ولا نديروا لا ميم شوز بصح حنايا نديروها بالزرارع. يلا بسم الله. فوالا تري بيان. دوكا نجيب هذوك الزرارع تاوعي ونديرهم كامل هنايا هكذا. فوالا جو كرو كون لا تيرميني، نوريها لكم. فوالا هاي ليك لا تارت سالي اللي درناها. سي فري كو لا فيديو شويه طويله، مي حبيتكم تشوفوا ايتاب باغ ايتاب كيفاش درناها هكذا، باش تتبعوني، باش ديروا اكزاكتومون لا ميم شوز او ميو. ماذا بيا ديروا او لا ميم شوز او ميو كسا. هاكو شفتوا هذاك لو فرomاج، اي بي ميم لو فرomاج دو كولور. الوغ هذا فرomاج بلون والاخر درت له دو كاتشوب. اي بي اوتر شوز شفتوا كامل كيفاش درناها. ان شاء الله يا ربي تعجبكم. هنا كملنا لا فيديو تاعنا، ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم وعجبتكم هاد الوصفه. سيوها ورجعوا لي بالخبر كوم دابيتود. بروني دي فوتو تاني كوم دابيتود. كي نروح انا نشوف التعليقات تاعكم وتصوروا لي الحاجه اللي درتوها. Vraiment, je suis très satisfaite, je suis très contente. Des fois, ça me plaît tellement que je dis Alhamdoulilah. C'est vraiment l'élève qui dépasse le maître. يعطيكم الصحة. Vraiment يعطيكم الصحة. اللي مازال ما دارش اشتراك في قناتي يدير اشتراك. عبزوا على هذاك الجرس يجيكم كامل لي فيديو تاوعي. ان شاء الله نتلاقاو في نوت غوسيت، يا اما حلوه يا اما مالحه. ما بقى لي غير نبقيكم بسلامه ونتلاقاو يا ربي في ساعه الخير.